Connecté ترى شوفي ترى c'est bon جات. بسم الله الرحمن الرحيم. أصدقاء الصفحة، أخوكم في الله الدكتور حسن يحييكم دائما وأبدا. الإخلاص والوفاء من شيمنا. مرحبا بنا عندكم، مرحبا بكم عندنا في هذا البث المباشر السريع جدا جدا جدا. الناس اللي تحتاج جرعة أمل رانا هنا، ولكن ليس من مصحة الأمل بل من AM Clinique Animal في بلدية عين مليلة ولاية أم البواقي مباشرة، أين كان لنا تدخل جراحي سريع وسعيد، جراحي سريع وسعيد وجميل ولذيذ في آن واحد. Donc هنا رانا في AM Clinique Animal ببلدية عين مليلة ولاية أم البواقي. كان لنا كما قلت تدخل جراحي. دقيقة، يا الله، بسم الله. بسم الله يا ربي. لا هذه زينة، درنا لها une césarienne، جابت 6 قطط، الله يبارك، 6 قطط. Voilà، 1 2 3 4 5 في عين الحساد، وواحد ميت مسكين. Donc جابت 6، واحد ميت، هذاك هو اللي الأول اللي مات ودار obstruction، يعني قطع الطريق على البقية، مما جعل أنه تدخل جراحي مستعجل لإنقاذ هذه الحسناء و l'équipe nationale تاع بنغلاديش. راهي bien sûr الناس اللي راهم يقولوا راهي في carton، carton راهو دافي وكلش، sur une plaque chauffante bien sûr. Voilà، سوف تحول مباشرة إلى المنزل أين ستجد الرعاية لكتب ربي، وإن شاء الله خير. Voilà، رفقة الدكتورة أمينة شلوك. مرحبا بكم. إن شاء الله بالتوفيق دكتورة، إن شاء الله. إن شاء الله. إيلان، أروح بابا، أروح. هذه هي، هذا إيلان ولد الدكتورة، ولد خويا محمد، هذه ثاني أختو، راهم déjà assist او معنا l'opération وكانوا حاضرين معنا. ما نقولوش شافوا الدم parce que الدم pour des enfants كيما هكا c'est traumatisant، ولكن شافوا معنا كيف nettoyer وكيف réanimer. Donc زراعة الرحمة والإحسان والرفق إلى الأطفال كما هكا في هذا العمر، والله غير شيء جميل جدا، شيء جميل جدا. أخوكم في الله مباشرة، أحبكم في الله، والسلام عليكم.